لا لا لا، يجي نقول لك انا راه الامور سهلة برشا، راه بالحق سهلة واحنا نصعبوا فيها. عندك ازمة ماليه، OK، je suis d'accord. باهي، بالنسبة لي انا كمواطن تونسي، بالنسبة لي انا l'FMI ماهوش هو الحل. العالم كبير وتونس تنجم تلوج. يخرج الرئيس يلوج. 7000 مليار. اي الرئيس يخرج يلوج. الرئيس والحكومه. يخرج يلوج. بالنسبة لي انا كان باش نمشيو انا مع الاتحاد في الحكاية هذه، كان باش نطبقوا معناتها سياسة التقشف نتاع ال FMI، هذا باش يدخلنا في دوامه نتاع انكماش. يخرجوا يلوجوا. باش تموت. شنو البديل؟ بالنسبة ليك فما بديل يعني العالم كبير والفلوس، فما برشا عباد، برشا دول عندها فلوس. ماهيش انا مانيش في الحكومة ومانيش رئيس دولة. يلزموا يخرج. يخرج، اي je suis d'accord. ياخذوا ونهار كامل يحكي. معناتها عندك نخرج نلوج الفلوس. donc عندك 7000 مليون دولار ولا 8000 مليون دولار يلزمك تجيبهم d'urgence. يمشي يجيبهم. هذه النقطة الأولى. هذه حاجة.